السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتكم génie civil الدارجة. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا التوزيع الجغرافي بالنسبة للجامعات المغربية سنة 2024 والمسالك الجديدة للإجازة مختلف الجامعات المغربية لهاد السنة هذه ديال سنة 2024 2025. دارت واحد الهندسة بيداغوجية جديدة في السنتين الأخيرتين، تضم ثلاثة ديال الحقول المعرفية من 29 جذع مشترك، تضم مسالك وطنية مشتركة موزعة على ثلاثة ديال الكليات: كلية الآداب والعلوم الإنسانية، وكلية العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير، وكلية العلوم والتقنيات. مفرقين 19 جذع، 6 ديال الجذوع و4 ديال الجذوع وطنية مشتركة. بالنسبة للإخوة الجدد اللي يلاه غادي يلتحقوا بالجامعات مازال ما كيفرقوش بين الاشتراك ولا الإجازة. عندنا كما كتشوفوا معايا بالنسبة لهنا الجامعات الرباط، كاين جامعة، فرق ما بين جامعة فرق ما بين كلية. الكليات هما les facultés كيكونوا تابعين للجامعات. يعني بالنسبة لهاد الجامعة هذه، الجامعة ديال محمد الخامس بالرباط، فيها حنا نمشيو فيها كلية العلوم، فيها كلية العلوم الإنسانية والآداب والفنون، وفيها كلية العلوم القانونية والاقتصاد والتدبير. donc هادو هما الكليات اللي تابعين لجامعة محمد الخامس بالرباط. دابا أنا إلا بغيت نقرا كلية من هاد الكليات اللي تابعين لهاد الجامعة، نكون ساكن ولا تابع لشي عمالة من هاد العمالات اللي عندي هنايا، هاد الروافد. يعني أنا منين جاي؟ أنا شديت البكالوريا، يعني من جهة تابع ليها اللي خصني نمشي نقرا فيها. يعني ماشي شديت أنا الباك في فاس وبغيت نمشي نقرا في الرشيد، نشوف بعدا أنا من العمالة ديالي من جهة تابعة. من هذا هو التوزيع الجغرافي اللي غادي نتكلموا عليه اليوم بالنسبة للجامعات اللي في المغرب كامل. يعني إخواننا اللي في وجدة، اللي في الرباط، اللي في القضيعيات، اللي في مراكش، في جامع محمد مولاي عبد الله. عندي إلا بغيت ندخل لكلية العلوم القانونية الاقتصادية والتدبير، نكون تابع لعمالة الرباط، عمالة ديال سلا، عمالة الصخيرات، ولا التمارة، ولا إقليم خميسات. حالة كاينين بعض الحالات اللي أنا مثلا ساكن في وجدة وبغيت نقرا في كلية العلوم والاقتصاد، لكن ما كايناش هاد كلية العلوم والاقتصاد، ما كايناش هاد الكلية هادي في هاد الجامعة ديال مثلا ديال وجدة. نهبط للرباط نقرا، عندي الحق نمشي ندفع في الرباط ونقرا. بالنسبة للجذوع المشترك، الجذع المشترك هو داك ال double اللي كتقرا العامين الاولى، تقرا عامين الاولى تسمى جذع مشترك. كتقرا فيها مثلا كليه، تقرا هذا القانون الخاص باللغة العربية تابع لكليه العلوم القانونية والاقتصادية. فاش كنشد ال doc كدير المسلك، يعني كدير التخصص، يعني كتولي كدير التخصص في المجال اللي راك كتقرا فيه. غادي ندوز لكم الاخوان شوية بشوية هاد الجامعات، تعرفوا الكليات اللي تابعين لهم والتخصصات اللي كاينين للجذوع المشترك. غنوريكم حتى مواقع ديال روابط التسجيل، يعني بغيت تسجل فاش غادي يبدا التسجيل في هاد الجامعات والكليات. حاليا راه مازال ما بدا التسجيل، ولكن غنخلي لكم الروابط ديال الجامعات كاملين اللي في المغرب. فاش غادي يبدا التسجيل ان شاء الله غادي نعلمكم، وغادي نديروا واحد الفيديو نشرحوا فيه الطريقة ديال التسجيل بالنسبة للناس اللي مقبلين على الالتحاق بالجامعات المغربية. الا بغيتو تسجلوا عندكم هذا الرابط، هذا هو الرابط ديال التسجيل بالنسبة لجامعة محمد الخامس الرباط. بالنسبة للتوزيع الجغرافي ديال جامعه يعني بالدار البيضاء. كاين العمالات هما هادو: بن سليمان، اقليم الوصل، اقليم مديونه، البرنوصي، عين السبع، عين الشق، بن مسيك، المرس، انفا، الفداء. الكليات اللي تابعين الجامعة ديال الدار البيضاء: كليه الاداب والعلوم الانسانية بعين الشق، كليه الاداب والعلوم الانسانية بالمسيك، كليه الاداب والعلوم الانسانية بالمحمديه. هادو كاملين تابعين لاش؟ هاد الكليات كاملين اللي كتشوفوا معايا الاخوان هنا تابعين الجامعة ديال الحسن الثاني والدار البيضاء. ندوزو للجامع، التوزيع الجغرافي لسيدي محمد بن عبد الله فاس. مسالك ديال الاجازة الجامعه، هادو المسالك ديال الاجازة اللي هما هذا: الوساطة الاجتماعيه، المال والاعمال، المهن القانونية، قانون الاعمال. هادو كاملين تابعين لكليه العلوم القانونية والاقتصادية والتدبير. الناس اللي غيبغيو يلتحقوا بهاد الجامعة، هاد الكليه، هم يكونوا هاد الاقاليم هادو: اقليم كرسيف، عماله فاس، اقليم تاونات، اقليم يعقوب، اقليم صفرو، اقليم تاونات. كاينه تابعه ليها علوم الانسانية والاداب والفنون. المهم هنايا راه غادي تلقاو في رابط الوصف جميع المعطيات كاملين. بالنسبة للجامعة ديال سيدي محمد بن عبد الله، هاد الكليات اللي فيها: كليه الشريعة فاس، كليه متعددة الاختصاصات تازا، كليه العلوم دار المهراز، كليه العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، كليه الاداب والعلوم الانسانية سايس، كليه الاداب والعلوم الانسانية دار المهراز. هادو كاملين تابعين هاد الجامعة ديال سيدي محمد بن عبد الله فاس. الرابط ديال التسجيل هو هذا. الروابط كاع ديال التسجيل غادي تلقاوهم في رابط الوصف ديال الجامعات كاملين. واللي عنده الاخوان شي اضافه بان في les commentaires نجاوبوا عليها. وكنتمنى نعطيكم واحد اللمحه صغيرة على الجامعات بالنسبة للناس الجداد اللي عاد باغيين. ونشوفوا فيديو جديد.